السلام عليكم الإخوان، بونجور توس، مرحبا بكم توجور مع جروب اونلي كينتي. دونك جينا باش نديرو الكينتي تاع غدا ديال فوندغودي لو 19 فيفري 2021 اللي غيكون مع الوحدة قل قسماين في التيران ديال كان سيرماه. غيكون على 53 ألف ديال الأورو، كورس أوروبيان 2925 متر. دونك دي 7 ans جيسكا 11 ans، العودان من 7 سنين حتى ل 11 عام. دونك قبل ما نبداو هاد الكينتين تاعنا ديال غدا نتكلموا على ديال اليوم. كانوا عندنا 4 نوامر باص صراحه فيهم الكوارطي مزيانين باينين، و 13 ما كانش عندنا. دونك الكينتي كان ساهل في اكس توتال، و الكوارطي و تيرسي تا هو كان عندنا البارح في هذاك اللعب اللي عطيناكم. غير السلواله جو كخوا اللي حطيت لكم، دونك تا دوك الجوج اللي زدنا راه ما جاوش. دونك هذاك كينتي كيبقى للنسيان. غادي نخليوه وغادي نشوفوا الكينتي ديالنا تاع غدا. اي اون كومونس افيك لو نيميرو 1، سي سيلتي كوماندر. Donc mal de 9 ans, il n'est pas déféré. Le terrain cancer qui joue fait les messieurs déférés. Donc l'entraîneur c'est Foucault, le même entraîneur, le même jockey. كيبقى هاد العاود ندخلو نشوفو المزايا ديالو، واش داير التيران، واش. دونك كانسير مير 2925 داير 5 33 ألف ديال الأورو، 30 ألف الأورو لو ميم تيران ونفس المسافة. داير دوزيام على إيكوغويل. دونك كريستال تا هو داير عليه 4. خصنا نشوفو هاد الكاتيجوري اللي كيمشي معاها واش مزيانة ولا ما مزياناش. الا كانت مزيانة راه غادي ناخدوه، وإلا كانت عيانة غنسحبو عليه. شويه الكونيكسيون ثقيله مي بون، حنا راه كنديروا المجهودات ديالنا باش نوضحوا لكم اكثر. دونك كريستال ديال لابان هو 7، و دونك الواحد كيبقى حذاري منه، غنهزوه وغيكون كا بروميي طوكار ديالنا غدا ان شاء الله. اي اون كونتين افيك لو نيميرو 2، سي اكي 2 mai. Donc déféré des 4, on garde 11 ans âgé. L'entraîneur c'est sur 20. Le driver bloquant un 8e, 8e, 9e, premier, 9e et 7e. Donc ندخلو نشوفو المزايا ديالو و اش داير. كونيكسيون شويه ثقيله مي حنا راه هادشي اللي عطا الله. كان سير مير 2150 متر 8، 2950 8. دونك خاسر مع جوج ديال الخيول من الكينتي ديالنا، دافينا دي اي ديربي 2 اي سيلتيكو. بالنسبه ليا كيبقى هاد العود نتخلى عليه مور غدا لو نيميرو 2. دونك خدينا لو نيميرو 1 كا طوكار اويت. اي اون كونتين افيك لو نيميرو 3، سي دافينا دي كارب. Donc elle n'est pas déférée, femelle de 8 ans. L'entraîneur c'est Alexander, le driver c'est Sorel. Donc عنده في la musique 0 3e 5e 0 في athlé distance في المونتي. خصنا ندخلو نشوفوه. دونك لاصق على كريستال دي شي حاجة في كانسير مير 2700 متر، رابح ديربي و اكير 2 ماي. خصنا نشوفو كاتيجوري اللي كيمشي معاها واش مزيانه ولا عيانه. دونك كيبقى رابح الجوج ولاصق على كريستال دي لابان. دونك هاد الفيميلا غدا تقدر نخليها لكم في اتونسيون. دونك لو نيميرو 3 سي بور اتونسيون. Et on continue avec le numéro 4, le Eden
Basque. Donc Eden Basque, l'entraîneur c'est Hens, elle n'est pas déféré. Le driver c'est les moines. Donc عنده quatrième distancé premier quatrième troisième. خصنا ندخلو نشوفوه. دونك كيبقى في 2900 متر دار كاتريام كطوكار ب61. هادشي اللي عنده حاليا. الشي الاخر توجور كيديس طونسي ايكير و الوا كريستال دي لابان كان غلبو هو في هاد الكورسه. دونك هاد الكات خصنا نشوفو كاتيجوري اللي هي ربحاتو ونتاكدوا منه. دابا عاود فحال هكا كيكون ديستانسي شحال من مره راه كيبقى مزيان. دونك كيبقى رابح كريستال دو بالاس. غادي يكون غدا منه اتونسيون وغادي نهزو غادي نحطو لكم كطوكار. كيبان لي هاد لاكورس اوروبيان غدا غتكون خانزه ويخرجوا لنا فيها بزاف ديال النوامع. Et on continue avec le numéro 5, c'est Ekeruel Geneo. Donc l'entraîneur c'est Baudron. Le driver Genod, c'est un hangar de 7 ans, déféré des postérieurs. Un de premier, deuxième, premier. في لا ميزيك عاود كيبقى ما كيخسرش. رابح الكاتيجوري ديال الكينتي كلها. بالنسبه ليا كيبقى ك بريمي فافوري لو نيميرو 5. دونك رقم 5 خديناه ك فافوري. Et on continue avec le numéro 6, c'est Rebella Mature. Donc l'entraîneur c'est Jean-Michel Bazer. Le driver c'est Martinez. Femelle de 6 ans. باقا صغيرة 6 ans تا هو راه كاين هنا. وكاين الروندمون د 25 متر من 10 من 11 الفوق ومن 10 القل غيمشيو 2925. دونك هاد الفيميلا عندها 5 كاتريام تروازيام دوزيام. خصنا ندخلو نشوفوها. كتبقى برانية على هاد الكاتيجوري. عودة ديال الفانسن جاية غدا تجري معاهم. كتبقى محترمة لي تلعب. وغادي ناخدو ليكم كاوتسايدر لو نيميرو 6. دونك بعد ما خدينا 6 كاوتسايدر on continue avec le numéro 7, c'est Cristal de Lapin, déféré des 4, hangar de 9 ans. L'entraîneur Ferron, le même entraîneur, le même jockey. 5e, 2e, 4e, 2e, 3e, 2e. Donc ديما كتحاول تبلاصي في الكينتي نتاعها من عائلة لابان اللي هما مزيانين. كيبقى اونغر محترم غدا ويتلعب حتى هو من بريمي بوطو. صراحة بعد ما غادي نلعبوه كواحد الاوتسايدر ديالنا. لو نيميرو 7 سي تان اوتسايدر بوغ موا. رقم 7 خديناه كاوتسايدر. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 8 سي ديربي دو سوفان déféré des 4. L'entraîneur c'est Maurice, le même entraîneur, le même jockey. Donc خاسر مع مجموعة الخويل في 2950 متر و إلزا دوبي مروندي عليه 25 متر وغالباه. بالنسبة لي هاد العود كيبقى بعيد على الكينتي غدا. صراحة خصني نشوف هاد إلزا لو 15 هو اللي مروندي ليه و ضاربو. دونك بعد ما قتلنا لو نيميرو 8 on continue avec le numéro 9, c'est Bambino de Prix, déféré des 4. L'entraîneur c'est Senglen, le driver Bekar, hangar de 10 ans, 9e 0, 9e 7e 0, 5e et 4e. donc بالنسبة ليا كيبقى خاسر مع بيل ايمون مرو قد مشاو وما وياه. دونك بامبينو رابح علينا كتبقى قلت لكم حتى هي ديال البطوار شحال هادي. دونك غنضيف عليها هاد رقم 9 لي صراحة ما عجبنيش غدا انا ما نلعبوش. دونك لو نيميرو 9 قتلتو حتى هو. اي اون كونتيني افيك لي لو نيميرو 10 سي بيل ايموسيون. دونك لونترينور سي رينوالد بولاغ. Le driver c'est le Beller, femelle de 10 ans, déféré des 4. غتمشي في بريمي بوطو غتكون كاخر عاود في بريمي بوطو.
كاتريام بروميير دوزيام زيرو ويتيام اي تروازيام. دونك كتبقى في الفانسن مزيانة، في اجن مزيانة. هاد التيران غدا يمكن شحال ما دارتو غادي ديرو غدا هاد الفيميلا دو 10 ans. دونك بالنسبه ليا غادي ناخدو لكم كواحد طوكار كواحد الاوتسايدر عفوا اللي يتلعب. دونك لو نيميرو 10 سي ان اوتسايدر بوغ دوما. غناخدو رقم 10 كاوتسايدر اي اون كونتين افيك لو numéro 11 c'est Brian Dor. Donc l'entraîneur Alexander, il n'est pas déféré. Le driver Bonnet 0 7ème في المونتي 7ème 0 9ème. لا ميزيك ديالو مدكدكه خاسره مع مجموعه الخيول غدا ورابحه الديربي دي. دونك كيبقى غدا نقدر نقتل لكم هاد لو نيميرو 11 او. Et on continue avec le numéro 12, c'est Black Dar Jans. Donc l'entraîneur c'est Inch, le driver c'est Borney. Donc quatrième, premier, quatrième, 0-0, troisième et deuxième في l'athlé. في التيران كتبقى رابحة إلزا 2B. خصنا نعرفو شكون هي هاد إلزا. رابحة بريندر. لا ميزيك تاهي ما بيهاش. خصني نعرف هاد إلزا لي بحال الكانس. دونك هاد لو نيميرو 12 ملي رابح الكنز غناخدو لكم غدا كفافوري تاني كطوكار لان الكنز غيمشي فافوري. دونك 12 طوكار بالنسبه ليا غدا يتلعب. كورس غتكون مفتوحه اوروبيه. Et on continue avec le numéro 13, c'est Alenia. Donc l'entraîneur c'est Brian, le driver c'est Brian. بالنسبة لي هاد Alenia يعني صافي ما كاين لا شي يبقى يجري. عنده 11 عام ما بقى كيدير والو. كيتسناو لا سيربريز. نهار يدير لا سيربريز راه غادي نخسر انا، حيت انا ديما وليت كنقتلها. ما بقاش في يديها صراحه، مبقاش كدير والو. على هادشي علاش هاني حاليا كنقتلها وما كتجيش. من بعد ما قتلنا الينا لو نيميرو 13 on continue avec le numéro 14 c'est Derek Toy. Donc l'entraîneur c'est Brian, le driver c'est Lucno. Donc 9ème distance et 7ème 10ème 0 في لا ميزيك. ما جاريش بتيت رونطري ديال 2 موا عندو. خاسر مع الكانس وخاسر مع بيلي 2. دونك هاد بيل 2 شكون هو 16. دونك بالنسبه ليا لو نيميرو 14 سي مور غدا. et on continue avec le numéro 15 c'est Elsa de Befond. دونك خاسره مع إيكيرويل. رابحه بيلي 2. خاسره مع بلاك داركن. خصنا نعرفو شكون هو هاد بلاك داركن اللي كيضربها. وهاد إيكيرويل هو لو نيميرو 5 اي بلاك داركن هو 12. دونك هاد لالين كلها كتبقى مزيانه غدا. وغادي ناخد لكم الكانس كفافوري. دونك دوزيام فافوري يتلعب غدا. Donc le numéro 15 c'est un favori à moi. Déféré des postérieurs femelle de 7 ans تقدر تهبط ليهم غدا. نشوفو فاش خسرات واش كانت توجور كتروندي ليهم. هذا اللي مشى معاه قد وضربو كيبقى كطوكار. خديناه غدا صحيح يقدر يتعلق معاهم. دونك بعد ما خدينا الكانس كفافوري le numéro 15 c'est un favori pour moi demain. Et on continue avec le numéro 16 c'est Bailey de Lermont. Donc l'entraîneur c'est England, le driver c'est England, le même entraîneur, le même jockey. Femelle de 10 ans. عندها في لا ميزيك 9ème 3ème 7ème في المونتي 0 et 2ème في المونتي. بقى خاسره مع مجموعه الخيول هنايا كانت مروندي عليهم. قبل منا لاصقه في إلزا في 2700 متر. بالنسبه ليا غدا راه مور. خدينا ديجا 9 ديال الخيول 2 4 6 8 9. دونك
la base de quintet de demain c'est 5 1 3 4 6 7 10 12 et 15. دونك النومرات اللي تم الاختيار ديالهم غدا في الكينتين تاعنا هما 5 1 3 4 6 7 10 12 15. بون شانس ا توس اي ميرسي. كنتمنى الفيديو ديالنا ينال الاعجاب ديالكم وتقدروا تخلصوا معنا غدا. ما تنساوش لي لايك جيمات اللي باقي ما دار ابوني دار ابوني وي بارطاجي مع صحابو بارطاجيو في الجروبات طلعوا القناه ديالكم باش تبقى تعطيكم اكثر واكثر. وفاطمه دير لكم الخدمه هكا الاولى اللي فيها 9 تزيد تصفي معاكم وتعطيكم اكثر في فيديو اخر الا طلعتوا هاد القناه. بون شانس ا توس اي ميرسي. الله يعاونكم الاخوه.